نحييكم بأطيب تحية مباشرة من مسجد الحسن الثاني في مدينة الدار البيضاء. والأمة المحمدية تستظل بنفحة من النفحات الربانية التي خصها المولى عز وجل بأتباع خير البرية سيدنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. هي ليلة مباركة سميت بليلة القدر لعظمها وقدرها وشرفها. هي ليلة أنزل فيها كتاب ذو قدر، وعلى لسان ملك ذي قدر، وعلى رسول ذي قدر، لأمة ذات قدر. في هذه الليلة المباركة يفصل الله تعالى في كل أمر محكم من أرزاق العباد وآجالهم وسائر أحوالهم، فلا يبدل سبحانه ولا يغير، كما يتفضل فيها بالرضا والرضوان والرحمة والغفران لمن أحيا هذه الليلة وأقامها إيمانا واحتسابا لله عز وجل. رغب النبي الكريم صلوات الله وسلامه عليه أمته في إحياء العشر الأواخر من رمضان كلها بمزيد من التهجد والقيام والذكر وتلاوة القرآن والدعاء والتضرع إليه عز وجل. وجرت عادة المسلمين بتحري هذه الليلة المباركة في 27 من شهر رمضان الأبرك، شهر الرحمة والمغفرة، شهر التوبة والإنابة، شهر استجابة الدعوات. خص الله سبحانه شهر رمضان بفضائل جمة فيه ترفع الدرجات وتضاعف الحسنات، وفيه تزكى الأنفس ويتطهر الوجدان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. في هذه الليلة المباركة العظيمة القدر يجتمع المؤمنون في بيت من بيوت الله للسجود والركوع والخضوع والتذلل للخالق سبحانه وتعالى. يتراءى مسجد الحسن الثاني بصومعته الشامخة في كل أرجاء المدينة، مخلدا لعبقرية عمرانية متفردة. هو جوهرة معمارية تتميز بأكبر مئذنة في العالم وفتحة سقف تمكن من رفعها وفتحها لتهوئة. يعطي الفناء الخارجي لزواره نبذة عن محتوياته من الداخل والمستوحاة من المعمار الأندلسي برخامه وأبوابه الخشبية الضخمة. كما يعتبر موقعه الاستراتيجي منطلقا لجولات استكشاف المدينة. يتسع المسجد لأزيد من 80,000 مصل ومصلية، وهو ثمرة لمجموعة متلاحقة من البنايات والمنشآت الإسلامية في سياق إحياء التراث الأندلسي وتجديده. وبناء شاهق مجمعا ثقافيا متكاملا. هذه ليلة مباركة أنعم بها المولى عز وجل على عباده المؤمنين، وجعلها ذات يمن وخير ومغفرة ورضوان ورحمة. ليلة تتعطر فيها الأجواء بالروح الإيمانية المفعمة بالخشوع والخضوع. بهذه المنارة المتفردة
يترأس أمير المؤمنين جلالة الملك محمد السادس نصره الله حفلا دينيا إحياء لليلة القدر المباركة في العشر الأواخر من الصيام والقيام، شهر له من الفضائل والمكارم ما يكشف عن منافعه الروحية اقتضت حكمة الخالق بتفضيل بعض الخلائق على بعض، وبعض الأماكن على بعض، وبعض الشهور على بعض. ومن الأشهر التي فضلها سبحانه شهر رمضان، فهو شهر له من الخصائص والفضائل ما تميز به عن غيره من الشهور. هذه ليلة مباركة عطرة ملؤها العبادة والذكر الحكيم، وملؤها الدعاء المستجاب بإذن الرحمن الرحيم في هذا الشهر الكريم.